السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما انتم شايفين اليوم موضوع الحلقة عن القطط. معلومات حاولت اجمع لكم اياها عن القطط. كل المعلومات اللي قدرت اجمعها عن القطط راح احط لكم اياها بهذه الحلقة. كل المعلومات اللي اعرفها عن القطط هم حطيت لكم اياها. ان شاء الله تعجبكم الحلقة وتتونسون بالحلقة، بس لازم تشوفوها من البداية للنهاية. طبعا القط يسموه بالاماراتي القطو، عندنا بالعراق يسموه البزونة، عند السوريين وعامة بسة، والمصريين يقولون القط وش اسمه. هاي اساميهم اعطيتكم اياها. على كل حبيت اقول لكم انه قناتي ان شاء الله المواضيع اللي عليها راح تكون منوعة بشكل مو طبيعي. يعني راح انزل برامج، راح انزل معلومات، راح انزل دين، ثقافة، طب، رياضة، فلوقات، كل هذه الشغلات ان شاء الله، شروحات على برامج، افلام، كل هذه واكثر ان شاء الله راح احاول اغطيها على قناتي على اليوتيوب. لانه انا اصلا احب هاي الشغلات كلها، فراح احاول اعطيكم اياها كل هاي الشغلات واقدم لكم اياها على شكل حلقات، وانتم كل اللي عليكم تضغطون زر الاعجاب واللايك وتتفرجون الحلقة. بداية اكو سؤال هواية ناس يسألوه عن القطط، واللي هو شلون اخلي البزونة مالتي او القطة مالتي تتعود على الحمام. الشغلة بسيطة كلش. أول شي كل البزازين متعودة على الحمام، وكلهم يروحون للتراب ويقضون حاجتهم. فكاختصار انت كل اللي عليك تشتري البزونة وتجيب أي بوكس من الشارع، مثلا بوكس مال تشيبس يعني علبة كرتون، وتحط تشيس، مثلا تشيس مال السفرة مال الأكل، وتغطي البوكس على مود لما تحط الرمل ما يوقع الرمل من البوكس، وتحطه بمكفد مكان بالحمام أو هيجي شي. هاي يعني هي أرخص طريقة أنا كنت أسويها. ف وراها تحط البزونة بالغرفة، أو القطة أو القطو أو إلى آخره، فتحطها بالغرفة وتحبسها أول أسبوع تقريبا إنه بهاي الغرفة، ما تخليها تطلع بتتمشى بالبيت وهاي بعدين، لأنه ممكن تسويها بمكان ثاني أو تنسى إنه الحمام مالتها بهذه الغرفة، أو يعني تنام بمكان ثاني وهاي تنحصر وتسويها بمكان ثاني. فالأفضل إنه أول أسبوع تحطها بمكان، هي والحمام مالتها بمكان خاص، مكان صغير تتعود عليه، وراح تعرف انه هذا هو الحمام مالتها، وحتى تروح تكون تسوي هناك. حتى أنا كان عندي بزونة وعندها ابن صغير عمره اسبوع، تخيل عمره اسبوع واحد بس كان يقمز ويروح على هذا البوكس ويسوي هناك الحاجة مالته. هسه خليني احكي لكم على لغة ذيل القط. ذيل القط اذا كان واقف يعني انه القط يحبك زين وانه مرتاح لك، ويعني حتى انا البزونة مالتي هاي كلها السوالف مجربها وياها. اما اذا كان واقف بس الشعر متناثر هيك بكل مكان وهاي، يعني انه القطة كلش ضايجة، او يعني بدها تريد تتعارك او بدها تتعارك او ما شابه. اما اذا كان واقف وملفوف من فوق شوية شي معوج، يعني تعال نصير اصدقاء، فانت تصير صديق ويا بزونتك. المهم، واذا كان نازل يعني هيجي تقريبا، يعني انه شو اسمه اني خايفة والى اخره. شوارب القطة تساعدها على تحسس الظلام، تحسس درجة الحرارة، وحركة الهواء. وايضا الشوارب عندها هنا وفوق العينين، بس فوق العينين عندها شوية. يقول لك القط ينام 16 ساعة باليوم، وعنده فترات نوم عميقة وفترات نوم قليلة في العمق. العميقة 3 ساعات، وخلالها ممكن يحلم أحلام طويلة وما أدري إيش، وخلالها ممكن يحرك إيديه أو يفز أو يطلع صوت زئير وهيجي، فهذا يعني إنه دا يحلم. فالقطط تحلم مثلنا، بالشتاء ينام أكثر مما ينام بالصيف. عينين القط عيناه كلش حساسة للضوء، ويشوف أحسن منا 6 مرات، ولكن مع ذلك هو بالظلام أيضا يشوف أحيانا مو زين، ممكن تصيده بالظلام. القط ممكن يوقع من ارتفاعات كلش عالية ومن دون ما يحس أو يتأذى. يعني بس مو تجربها بالبزونة مالتك وتشمرها، أنا عندي بزونة شمرتها يمكن 7 أمتار. المهم، فالقط إذا وقع يعني يقدر يعدل جسمه ويعرف شلون يوقع بحيث ما يتأثر. يعني حتى أتذكر أنا البزونة مالتي أو القطة كانت أشمرها هيجي قليل، وشلون رأسا تعدل جسمها وتنزل على الكاع باحترافية. الهيكل العظمي للقط يتكون من 240 عظمة، أما الهيكل العظمي للإنسان 212 عظمة. لكن الهيكل العظمي للقط 240 عظمة، هو يزيد عنه بسبب أنه عنده الفقرات، العمود الفقري، وبذيله لأنه أكو هم عظام زايدة، فلذلك هو أكثر من الإنسان بعض الشيء. مواء القط، يمكن للقط أن يموء
بصوت يصل إلى 140 ديسيبل. تتذكرون احنا دارسيها بالفيزياء. دماغ القط تقريبا وزنه 25 جرام بس، ويوجد على سطحه فقط 300 مليون خلية عصبية. أما على سطح دماغ الكلب يوجد 160 مليون خلية عصبية. يمكن للقط سماع أصوات ذات تردد عالي، يعني من بعيد يسمع الأصوات بشكل مو طبيعي. الإنسان يقدر يسمع 20 هرتز، للقط 80 هرتز، الكلب 40 هرتز. يعني القط ضعف الكلب. حاسة الشم عند القطط تفوق بكثير حاسة الشم لدى الإنسان، لكنها طبعا ما تفوق حاسة الشم عند الكلاب أو الخنزير. أكرمكم الله، كل شكر على الخنزير. يقول الباحثين أن القطط المنزلية هي أصلها من القطط الأفريقية، والأفريقية هي أصلها من القطط المصرية. فالمصريين هم أول ناس استأنسوا القطط. عام 3500 قبل الميلاد كانوا يستخدمون القطط انه تقتل الثعابين والجرذان والفئران اللي تاكل الحقول المصرية والمخازن الحبوب، فكانوا يستفادون منها. وراها وقتها استأنسوا القطط وقاموا يرسمون لهم لوحات ويربوها بيوتهم. كان المصريين قديما يقدسون القطط ويعبدوهم، وحتى كانوا إذا مات قط يسوون مومياء ويدفنون. فالباحثين حتى وجدوا 300 ألف قط مومياء في مقبرة للقطط في مصر. وكانوا المصريين أي شخص يؤذي قط يعاقبوه بعقوبة تصل إلى الموت. وحتى كانوا إذا يموت قط يحفون حواجبهم ويسوون حداد. شلون إحنا عندنا عزة، هم يسوون عزة إذا مات عندهم قط. القطة تتمتع بمهارات الصيد والافتراس مثلها مثل النمر، مثل الأسد، مثل يعني السنوريات بشكل عام. فهذا الشيء غريزة عندها وهي مبنية على هذا الشيء. فحتى إذا شافت جرادة أو حشرة بالبيت راح تشوفها تهجم عليها وتلعب وياها. تزن القطة بين 4 كيلوغرام إلى 7 كيلوغرام، وبعضها يوصل إلى 10 كيلوغرام، والبعض الآخر ممكن يوصل إلى 23 كيلوغرام. بس هذا بسبب الإطعام الزايد ويعني عدم الاهتمام بالقطة، وانه بس يعطيها لحم وجلافيط. وجلافيط تعرفون شنو يعني. تعيش القطط الى نحو عمر 15 سنة فقط، وكل سنة من عمرها هي بمثابة تقريبا 4 سنوات من عمر الانسان. يعني انت اذا عمرك 60 فهي 15، اذا هي عمرها 3 سنوات فهي بمثابة عمر شخص عمره 12 سنة. المميزات اللي تتحلى بها القطط، وهذا الشيء أنا أعرفه، أنه تشعر بالإنسان وتدرك أنه هو حزين أو فرحان أو عصبي من خلال تصرفاته ونبرة صوته. وإذا تريد تجرب هذا الشيء فأنت شوف عندك بزونة أو شوف بزونة بالشارع وحاول تحكيها بهدوء وشي هلا بزونة مياو تعاي، وشوف ايش راح تسوي. وجرب أنه تعيط مثلا أو تسوي وشوف ايش راح تسوي. على عكس الإنسان فإن نسبة 60% من القطط يستخدمون إيديهم اليمنى واليسرى في جميع أنشطتهم باللعب بالهجوم إلى آخره. و40% من الباقي القطط يستخدمون أما إيدهم اليمين أو اليسار أفضل من اليمين، واليسار وهكذا. القطط مو دمية تشتريها أو لعبة تشتريها، القطط مخلوق مثلك مثل الإنسان، والقطط راح تحاسب عليها إذا اشتريتها وأنت يعني تركتها وتمرضت وماتت، فراح تحاسب على هذا الشيء. فلذلك رجاء إذا تريد تشتري قطة اشتريها، لكن تأكد قبلها أنه أنت متأكد راح تحافظ عليها وتحاب هذا الشيء، وأنه درست وتعلمت معلومات عن القطط وشلون تربيها وشلون هاي، وعندك وقت فراغ لهم. تتوهج القطط في الضوء الأسود لأنه جسمها يحتوي على بعض البروتينات والبول اللي يحتوي على الفسفور اللي يتوهج تحت الأشعة فوق البنفسجية، يعني اللي يسمى بالضوء الأسود، فهي تتوهج بالليل. تمتلك بريطانيا العظمى 100 ألف قطة تحت رعاية الملكة إليزابيث اللي هي أمرت برعاية القطط. وهذا لأنه القطط لها دور كبير في القضاء على الفئران. لا تستطيع القطط تذوق الحلويات لأنها تفتقر إلى مراكز تذوق السكر أو الحلويات بلسانها. سبب هذا أنه تركيبة جسم القط يتغذى فقط على اللحوم. هو الله سبحانه وتعالى خلقه يتغذى على اللحوم وعلى الفئران، وهذه هي القطط. لكن الإنسان استأنسها وتغيرت، صارت حتى تشوفون قطة تأكل موزة. القطط إذا ماءت يعني مو ماءت، إذا ماءت يعني مياو. المهم فإذا طلعت هذا الصوت وهو ما طلع بس للبشر يعني إنه هي تبكي أو تريد فتشي، فهي مثل الأطفال. الطفل إذا راد شيء يبكي، فالقطة إذا سوت هذا الصوت يعني تريد شيء، تريد لحم، تريد تاكل، تريد تلعب وياه. خلال ولادة القطة في الأسبوع الأول إلى الأسبوعين تكون عمياء وصماء وما تشعر غير بدفء أمها.
وأمها تكون دائما جنبها، وتقريبا أول أسبوع يكون وزنها 43 جرام، ويتضاعف هذا الوزن خلال أسبوع واحد فقط. يعني أول أسبوع يعني يكون وزنها 43، وراها بأسبوع ثاني يصير 80-90 جرام. القطط لها شخصيات مثلنا مثل الإنسان بالضبط. فأكو مثلا ناس يقولون القطة الشيرازية مملة وهادئة، والقطة الأمريكية مثلا شقية ودائما تتحرك وكثيرة الحركة. فالله سبحانه وتعالى أصلا قال هي أمثالكم، فلذلك القطط لها مثلنا مزاج متقلب وشخصيات مختلفة. تربية القطط هي بالضبط مثل ما أنت كأنما صار عندك أول ابن. فإذا غبت عنه مثلا ودائما أنت كثير الانشغال عنه، فلما أنت راح ترجع للبيت ما راح يعرفك أو راح يخاف منك أو ما راح يعني ياخذ منك شخصيتك بشكل زين. فتربية القطط مثل تربية طفل، فانتبهوا. ألعاب القطط تخليها يعني حتى إذا كان عندك قطة مملة ودائما ما تحب تلعب وهاي، تقدر تخليها تتغير شخصيتها من خلال أن تشتري لها ألعاب. يعني مثلا هاي الكور الصوفية، الميداليات، سلاسل، أشياء تلعب بيها. فمن خلالها إن شاء الله قطتك تصير مرحة ولعوبة وتلعب وياها وتلعب سوية وتحضنها وتباسون. القط دائما حاول انه ما تصرخ عليه، وحاول انه تخليه يتحرك بهواية باماكن بالبيت، وانه قص اظافيره على مود ما يخرب لك اثاث البيت. هاي نصيحة من عندي، لانه اني كان عندي قطة وقصيت اظافرها وارتاحت. وهم أنا اذا انت عيطت عليه راح يحاول ينتقم منك بطرق انه شو يسوي، يقمز عليك، يهجم عليك. فهذا الشيء يمكن انه يبدو لك مضحك، راح تضحك هاي شنو هذا ايش يسوي، ايش بده يقمز علي ويحاول يخرمشني وهاي. بس هو بالحقيقة نفسه انه انتقم من عندك، فخليه ينتقم من عندك يرتاح على الاقل. فمثل ما قلت لكم بالضبط، هو القط كأنما طفل صغير، فدائما عامله كأنما طفل صغير. فابنك اذا سوى شيء غلط حاول تعاقبه باشياء معينة. فالقط اذا سوى شيء غلط حاول مثلا تعيط عليه بس بنبرة شوي اعلى، مو يعني كل صوتك وهاي. فعاقبه بعقوبات على مود يعرف انه هذا الشيء اللي سواه غلط ويحاول ما يسويه مرة الاخ. وشوي شوي يتعلم، وطبعا يتعلم ويسمع كلامك اذا كان صغير وانت اشتريته، مو اذا كان عمره سنة وانت جاي تربي بيه فما راح يتربى. القطط بها امراض كلش هواية ممكن تصيب الانسان، خاصة اذا انت عندك يعني مناعة ضعيفة، فراح تنصاب بهواية امراض من خلال القطة، خاصة اذا عضتك او هاي، لانه بحلقها يعني عندها جراثيم وبكتيريا كلش هواية، لكن أكثرها ممكن تعالجها. وحاليا أعتقد ماكو قط يعني بها أمراض، مستحيل إلا إذا أنت انغشيت يعني، لأنه بالأسواق أكثر القطط مطعمة وجاهزة يعني للتربية ومستأنسة. اقتناء القط يقلل الضغوط ويقلل القلق ويقلل يعني يخليك تشعر بالسعادة، وهذا الشيء من تجربتي الخاصة أنا يعني. مو بس هو القط، يعني أي حيوان تشتريه خاصة إذا ببغاء أو قط يعني، بس مو سلحفاة أو سمش، هذا الشيء يعني عادي يخليك تفرح بس مو بذاك الشيء. لكن إذا اشتريت قط أو ببغاء راح صدق يخلي يعني نسبة السعادة عندك ترتفع، ويخلي القلق يروح وتشعر بالسعادة دائما، لأنه كأنما صار عندك صديق وياك دائما تحضنه وتلعب وياه. القطط تخزن الذاكرة إلى مدى بعيد، فإذا أنت ربيتها من هي صغيرة على أشياء معينة راح تظل طول عمرها هي نفسها الأشياء متعلمة عليها، متعلمة على الحمام، متعلمة إنه تحب الناس مثلا أو هيجي. فإذا من هي وصغيرة أنت ربيتها على الأخلاق وعلى الدين شاق وياكم، فمن هي وصغيرة إذا ربيتها زين فراح تكون زينة طول عمرها. أما إذا ربيتها من هي وصغيرة تخوفها وهاي، فطول عمرها لما راح تكبر راح تكون خايفة، قطة خايفة وهاي. لازم تعرف همين عن القطط انه القطط يذبون شعر كلش هواية، الشعر اللي يوقع من عندهم يعني نسبة كلش كبيرة، يعني حتى وهي مو مريضة تذب شعر ونسبة كبيرة. فكيف إذا كانت مريضة يعني أسباب المرض كلش هواية ما أقدر أعدد لكم إياها، ولكن تقدرون تعرفون إنه هي مريضة وورقتها توديها للدكتور أو تدرس عن الموضوع. وسؤال يقول ليش القط يسوي هذا الصوت طيشي؟ هذا الصوت يسويه لأنه هم طبيعتهم قديمة كلش، تعلموا طريقة الدفاع عن النفس من الأفعى، فقلدوا الأفعى اللي هي تسوي نفس هذا الصوت، وبعدين شوي شوي لما استأنسها الإنسان وهاي ظلت تسوي هذا الصوت إلى يومنا الحالي. القطط عادة تحب تكون بأماكن عالية على مود تتفقد الأماكن، يعني تشوف كل حتى الطيور، خاصة الطيور دائما يحبون يوقفون بأماكن عالية على مود ما يحسون بخطر، ويقدرون يعرفون هذا وين رايح، هذا وين جاي، هذا راح يضربني، هذا هيجي. القطة ذاكرتها 200 مرة ضعف ذاكرة الكلب،
بس انه ذاكرتها اللي دائما تحفظها هي مثلا وين مكان الاكل، وين مكان الرمل او مكان القضاء الحاجة، من اللي تحبه، ويعني اشياء معينة يعني. القطة لا تسبب العقم لدى النساء الا اذا انت كنت دائما توكلها اكل نيء غير مطبوخ، فدائما الاكل المطبوخ افضل للقطط، وهي اصلا تحب الاكل المطبوخ واللي درجة حرارته معتدلة، وهي اصلا من ذوات الدم الحار. تقوم القطط بتنظيف نفسها من 4 إلى 5 مرات باليوم، وقرأت أني أنه نسبة تنظيفها لنفسها باليوم 30% وهي قاعدة تلعق بنفسها. ذاكرة القطط الصغيرة تدوم ل10 دقائق فقط، القطط الصغيرة هاي فقط. أثبتت دراسة أنه يمكن للكلب إذا كان عمره سنة فما تحت أن يعيش مع قطة إذا كان عمرها 6 أشهر فما تحت. بس بالنسبة لي ما أصدق هذا الحكي، لأنه بالنسبة لي أعتقد وعلى الأكثر أنه فقط إذا كانوا صغار مولودين سوية ممكن يعيشون مع بعض، أما إذا كانت عمرها 6 أشهر وكلب جبته عمره سنة ما أعتقد راح يتوالفوا. مثل ما عند الإنسان بصمة إصبع تختلف عن بصمات كل الناس اللي بالعالم اللي هم 7 مليار ما أدري قد، القطة عندها نفس الشي لكن بخشمها، فعندها مثل الشعيرات أو الخطوط مثل هذه تقريبا بالإصبع، ما أدري شي يسموها. من أنواع القطط هي القطط الشيرازية والحبشية والسيامية والأبيس والبورما والمانكس والهملايا والبالانيز والقط الروسي والقط الريفي والباست والأكزوتيك، والقط الياباني قصير الذيل، الشيرازي من نوع البيكيفي، والقط الأمريكي ملتف الآذان، والقط الأسكتلندي مطوي الآذان، والقط الأمريكي سلكي الشعر، والقط النرويجي، والقط الصومالي. حتى صوماليا طلع بها قطط بس شكلها حلو والله. قط الفان التركي، أنا كانت بزونتي تركية ونص شيرازية. وقط الأنغورا والسيبيري، وتعرفون النمر السيبيري، فهم اثنيناتهم نفس الشيء. وبالمناسبة القطط ما تحب الريحة، يعني إذا أنت حاط ريحة حتحاول القطة تبتعد عنك دائما، خاصة إذا كنت مكثر ريحة. والقطط كلش ما تحب الريحة، يعني أنا أتذكر كلش زين إنه البزونة مالتي أو القطة مالتي ما كانت تحب لما أشيلها أو هاي رأسا تقمز، لأنه كنت أحط ريحة كلش هواية. فحتى إذا تريد هاي حلها من بعض المشاكل، إذا عندك مثلا قنفة وما تريدها القطة تخرمشها أو تسوي فتشي، يعني ما تريد القطة تقترب من فتشي، فالحل بسيط إنه تحط عليه ريحة. تحط ريحة القطة ما راح تقترب عنه مسافة حتى مترين. واكو هسه دا اشوف على اليوتيوب اكو فد واحدة الناس دا يسألوها وتقول انه عادي تستخدمون تراب معطر وما اعرف شنو، ماكو شي. التراب حتى التراب لازم يكون ما بيه ريحة، لانه اذا كان بيه ريحة القطة يعني ممكن اوكي راح تضطر انه تستقضي حاجتها هناك، لكن مو زين اي شي ريحة لا تقربوا عن القطة، والقطة ما تحب الريح. انتهينا. بالنسبة لأمراض القطط أو تساقط شعر القطط وكل هاي الشغلات، فهاي كلها أنا ما أعرفها، يعني أكيد أعرفها لكن شنو يعني أمراض كلش هواية وشغلات والوان، فكلها هاي تلقوها على الجوجل وتلقوها على اليوتيوب، وإن شاء الله تلقون الحل. وإذا ما لقيتوا الحل أو الحل صعب ما تعرفون شلون تسووه، فتقدرون تاخذون قطتكم للطبيب، وهذا هو أفضل حل. بالنسبة لتنظيف القطط فكبساطة هذا اللي أنا كنت أسويه. أخذ القطة كل شهر كل شهرين أوديها الحمام، أفتح المي الساخن، مو ساخن دافي لازم يكون، وأفتحها للنص بالبانيو، أحط القطة، أجيب شامبو أصب عليها، بس ما أحاول أجيبها على عينها أبد، وأحاول بهدوء وهاي. وبالليفة أستخدم الليفة وإيدي على مود أوخر شكو وأشياء سود عليها وصاخة وما شابه. بعدين لما تصير نظيفة كلش وصدق تكون نظيفة وتقوم تزقزق تطلع صوت زز زز، فش اسمه استشورها بعدين، لا قبل الاستشوار انشفها وبعدين استشورها، والاستشوار ياخذ وقت شوية طويل، لكن مع ذلك اظل استشورها وهاي، وبعدين تكون القطة جاهزة ونظيفة و2016. طبعا بنهاية الفيديو احب اقول لكم ان القطط هي كاختصار كأنما انت اشتريت طفل صغير وتبنيته، وكاختصار ايضا انه كأنما اشتريت اسد صغير، لانه نفس طباع الاسد والاشياء عن الاسد اللي تعرفها هي نفسها موجودة بالقطة، بس هي القطة شوية اصغر. لا تنسون تشوفون الحلقة اللي فاتت معلومات عن هتلر، والحلقة قبل اللي فاتت 10 اكسسوارات للسيارة، والحلقة قبل الفاتت معلومات عن الملائكة، والحلقة قبل الفاتت معلومات عن الجن.
أنا اختفيت أنا اختفيت أنا اختفيت. نشوفكم إن شاء الله على خير بالحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رائحة زكية. الأرجنتين والبرازيل باكر أرجنتين وبرازيل. ما أعرف، يمكن. شو وقت هاي اللحظة يعني لما توقفين ذيلك؟ طارق شفتي غبية، شفتي زمالة ما طاروا بعد، لا ما ولا هاي كل شي ما راح ينفعك. شو اسوي غبية، انت عارفين تصيدين. هاي أول مرة يمشي بيها هذا الزقج. يريد يطلع. ده يلحقك، ده يقول تعال لا عضك. حبيبي يلا قوم اصحى على المدرسة. يلا حبيبي.